صادق بقى وايه. درجات تبقى مش صح. العيال بتوع الالتروس هم اللي يعملوه. بس لو جت، لا لو جت تبقى جامده قوي. هنجيب ان شاء الله. انا عمال والله افكر. قول له ايه شعورك لما سمعت البتاع ده اهو. لو جت تحلقه فعلا. تحلقه يا احمد. ان شاء الله ايه. قطعت النور ليه؟ طبعا احنا موجودين اهو كالعاده. ايوه. كل المناسبات مفيش حاجه معدينا. انت بتجيب العالم كده؟ ولا حرق دم مش جاي. لا يا عم. اطلع لهم طيب. ما دام انت ايه كده اطلع لهم.